واحده واحده. انا بدور في الاصوات، لقيت صوت من الناس بقى ايه اللي هم بتوع زمان الحلوين قوي، الصوت الكامل. يعني في صوت كده تبص تلاقي ايه ناقص حاجه، ناقص كومه، يعني هم مش عارفوا الكومه، انما ناقص حته، يعني كاني كمان ده من غير شل من غير باص، لكن الصوت ده ضخم جدا وبجد من الاصوات الحلوه اللي هي تشبع اي حد بيسمع. الاستاذ سيد جلال، استاذ سيد جلال من احسن الاصوات اللي في دار الاوبرا المصريه، مركز تنميه المواهب. ما بيسألش عليا أبدا ولا بيشوف عليا أبدا، ما بيسألش عليا أبدا ولا بيشوف عليا أبدا. يا بلديكم وترجيكم، يا بلديكم وترجيكم إنه يرد شوية أبدا. ما بيسألش ما بيسألش ما بيسألش عليا أبدا. أول ما عليك وصولي فتنولي عليه وقالولي، أول ما عليك وصولي فتنولي عليه وقالولي، إزاي بعد ما فرحني بيفرح في عزولي، إزاي بعد ما فرحني بيفرح في عزولي.